السلام عليكم، كي دايرين الحباب؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ كي دايرين مع الصحيحه؟ مزيان؟ اموركم هانيه؟ اش كتعاودوا؟ كلشي لاباس؟ كلشي في امان الله. كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير يا ربي، وتكونوا في احسن الاحوال وصحة جيده. وكي دايرين مع الصحيحه؟ وكي دايرة فلاحتكم؟ وكي دايرة بهيماتكم؟ وكي دايرين وليداتكم؟ يا كلشي لاباس؟ كلشي بخير؟ الناس اللي كيتفرجوا فيا وما عندهم لا فلاحة لا والو، حنا راه الناس ديال الفلاحة وديال الكسيبه وديال العروبيه، راه اول حاجة كيسولوا عليها هي كي دايرة الفلاحة وكي دايرة الكسيبه. عاد كيقولوا كي دايرين الوليدات، لحقاش الله يحسن لها والكساب مسكين راه واكل العصا، واكل الشحط، في ما دار كياكل شي صليه هي هذيك. الله يدير شي تشاويت الخير وصافي. وعواشركم مبروكه، وتدخل عليكم ان شاء الله شعبان بالصحة وبالعافيه، ورمضان ان شاء الله على الابواب حتى هو تدخل علينا بالصحة وبالعافيه وبطولة العمر وبالشفاء. كاع اللي مريض الله يشافيه، واللي في قلبه شي حاجة الله يسر ليه والله يسهل عليه. ويا ربي يا ربي لما دير لينا شي تاويل الخير. صراحة يعني ما كاينش شي حد اللي غنطلبوه من غير الله سبحانه وتعالى، هو اللي غادي يشوف من حال الدرويش ويشوف من حال الناس اللي في امس الحاجه. يعني الله سبحانه وتعالى اللي قادر. والحمد لله، الحمد لله والشكر لله على كل حال، ونحمد الله ونشكروه على الشتيوه اللي طاحت، خصوصا المنطقة ديالتنا حنا كانت صافي راه الشتا ما طاحتش كاع. كما كتشوفوا هاد الزرع اللي كتشوفوا قدامكم غير ديال السقاق، وراه غادي يبان لكم زرع اخر اللي صفار، اللي ولا صفر ما بقى فيه ما يتشاف. ولكن هاد اليومين طاحت الشتا تبارك الله، وكنتمناو ان شاء الله هاد الشتا اللي طاحت يعني تعطف القلوب وتكون فيها الخير، وتكون يعني فيها الخير للدرويش. راه الدرويش اللي تياكل العصا راه يكذب عليكم اخوتي الكذاب. كلشي ولا غالي، كلشي ولا قاصح، بنادم لا اله الا الله. ما وليتي كتهز رجل كتغرق لك رجل، تهز رجل تغرق لك رجل. يعني بنادم صافي لا اله الا الله، راه وصلت للعظم. الله يدير شي تاول الخير، وحنا ما غنطلبوا شي واحد من غير الله سبحانه وتعالى، هو اللي تي قادر علينا، هو اللي تي كنترجاوه، والدرويش معاه الله. هادشي اللي كاين. ايوا خوتي كي دايرين نتوما؟ مزيان بخير؟ ايوا قلت نشارك معكم هذا الفيديو، نسول فيكم. عارفه راسي غبرت عليكم اش خلاها غبرة حارة هادي، والله الا غبرت. ال moral كيكون بعض المرات ما كيكونش، بعض المرات كترشق ليا باش ندير شي فيديو، بعض المرات ما ترشقش. اش غنقول لكم اخوتي، والله الا باش نكون واقعية معكم، صراحة ما تنشوف ماشي اش غنقول لكم، لا اله الا الله وصافي. تتلوحي فيديوهات كتبغي الناس يستافدوا وياخذوا معلومات. حنا اهم حاجة عندنا الاستفادة والمعلومه. وتانا بالنسبة للقناة باش تبقى في، انا الخلاصة ما كنتخلصش منها، ولكن غير باش تبقى في الاسهم ديالها وتبقى. كنشوف بعض المرات ما كتكونش مشاهده، ما كتكونش شي حاجة، صافي بدات كتنزل، صافي حتى انا عجزت عليها، صافي وخليتها هكاك هو اللي كاين. ايوا خوتي، وراه اللي كيدخل عندي ال contact الواتساب ولا كيسولني على شي حاجة، راكم عارفين خصكم مزيان، ما كتبخل على حتى شي واحد بشي حاجة، وشي حاجة اللي عندي ولا قاده نديرها ولا قاده نعطيها ولا هذا، راه ما غاديش نديرها، ما غاديش نبخل عليكم بها. ايوا خوتي كما كتشوفوا هاد الزرع الله يا رب الله راه صفار عرفتي ولا كيبان الزرع ديال الكحط، ولكن مع هاد الشتا يا ربي يكون خير يا ربي، وتفرحنا وتفرح جميع المسلمين. وهاد العواشر اللي جاية والله الا راه الخير غير معاها صراحة، والله كتشوف فيه كيبقى فيك الحال، يعني ما كتشوف خير تبارك الله وصافي كتشوفو صافي مات. ولكن عاوتاني باش نكونوا واقعيين، شي حاجة ديال الله سبحانه وتعالى، عسى ان تكرهوا شيئا وهو خير لكم، وعسى ان تحبوا شيئا وهو شر لكم. المشيئة ديال الله، وفي الاخر الاول الله اللي قادر على كل حاجة، والله اللي عارف شنو كيدير. يعني حنا ما عندنا ما نعرفو، وتنتمناو يكون خير، ولكن تنترجاو حنا غير الله. يعني الدرويش راه معاه غير الله، واللي ما عندوش مسكين معاه غير الله. الغلاء كثر، الامور قساحت بزاف، ما بقاش حتى النفسية ديال الانسان ما بقاتش مرتاحة. يعني وليا بنادم. كيخدم غير على يلا باغي يتقاتل على المعيشه، يلا حتى باش انه غادي يوفر شي شوية ولا هادي ما بقى، يعني ولا هو لا خازن شي حاجة راه هو جبدها وسالاها. ما بقى ما يتخزن. والله يدير شي شواذ الخير. ملي ولات الخضرة واصله لواحد ال niveau، واحد الثمن طالع، المواد الغذائية حتى هي واصله الاثمنه طالعه، الشتا ما طيحاش، الكسيبه مسكينه واكله العصا. اوه لا اله الا الله. الله يدير شي تاويل والله يهديهم، الله يهديهم، يحاولوا انهم يقادوا الامور، لحقاش في من كتجي في الدرويش. هذا هو اللي شكون اللي كياكل العصا؟ هو اللي كياكل العصا، كياكل مسكين من كيكون يلا داير شي حاجة باش يتقاتل من هنا لهنا، يجرب بها شوية يطرف الخبز. صعيب صعيب بزاف، ولكن شكون اللي حاسك لما انت تعاود زابور كداود. ايوا المهم اخوتي بلا ما نطول عليكم، ان شاء الله غنبقى نرجع لكم فيديوهات، مرة فلاحة مرة راكم عارفين، وتبارك الله عليكم راكم.